مرحبا، اليوم بدي اورجيكم game اسمه Stop Talking and Nobody Explodes. طبعا start talking ولا stop talking يحيى؟ Keep talking. Keep talking، شكرا. معي طبعا هون يحيى صاحبي، لانه هاي اللعبة لازم يكون فيها اكثر من شخص لحتى يلعبوا، ممكن اقل شيء اثنين بس ممكن اكثر. هلا الفكرة وين؟ انه انا رح عندي قنبلة وبدي فكها، وطبعا يحيى عنده ال manual تبع القنبلة، انا بس بشوف بس بقدر اشوف القنبلة، okay؟ ويحيى بيقدر يشوف ال manual، انا ما بقدر اشوف التعليمات تبع فك القنبلة. فهلا اللي حيصير انه حتطلع القنبلة قدامي ويحيى راح يساعدني شو اعمل، انا بشرح له شو شايف وهو بيقول لي شو اعمل، okay؟ فهلا يحيى. ايه ايه معلم، كيفك؟ ماشي الحال. طيب هلا راح اروح على section 3 1. طبعا حنعمل 5 مرات بس لحتى نورجي الشباب كيف اللعبة، okay؟ تمام. وهلا عندنا 5 دقائق، 3 modules، 3 strikes. تمام. Okay؟ Okay. Start. يلا اعطينا اول module. حاضر، ثواني. طبعا هي القنبلة قدامي هون. في عندك زر احمر كبير. زر احمر كبير ومكتوب عليه press. مكتوب عليه press. حلو. زر احمر كبير. ايه. زر احمر كبير مكتوب عليه press. تمام. ضل كابس على الزر ولا شو بيطلع لي اللون؟ بيطلع لي لون ابيض. لون ابيض. ايه. شيل ايدك وقت بيكون في رقم 1 بالعداد تبع القبلة. ماشي. 4 3 2 1. مش الحال. رح اقلبها على الجهة الثانية. تمام. ال module اللي بعده. ال module اللي بعده الالوان معلم. الالوان. ازرق. طيب. اعطيني ال serial code تبع القنبلة. ال serial code LL6NZ2. طبعا اللي ما انتبه على الفيديو انا عم بلعب على ال VR هلا، مشان هيك مبين شيء غريب. ما في طريقه لل Vive انه يطلع هاي مزبوطه. LL6NZ2. تمام. شو عم يضوي؟ شو اللون عم يضوي؟ ازرق. ازرق. اللون عم يضوي ازرق. كبيس الاصفر. اصفر. ضوء ازرق ازرق اصفر اصفر، ما هيك؟ اصفر اصفر، ايه. حلو. ازرق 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 اصفر اصفر اصفر، صح؟ ايه اصفر اصفر اصفر. حلو. ازرق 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 اخضر. اصفر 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 اخضر. خلصت. تمام. طيب. بعدها يا زلمة هون في ساعة عملت snooze وصارت تزمر، كبستها طفت. ايه هي هاي بس مشان ترعبك هاي، مشان تزعجك. طيب. 3.505 ميجا هرتز، في مثل راديو هيك وعليه TX تحت. اوه هاي جديد. تمام. ايه. اوه ايه طفى الضوء. اوه. Interrupt the signal from the flashing light using the Morse code. Shit. اوه هذا Morse code يا معلم. طيب في فوق، في فوق فيوز عم يضوي. تمام. فيوز عم يضوي، معنا 3 دقائق. الفيوز عم يضوي blink. ايه. لحظة. Morse code هذا، قول لي شلون عم يضوي. واحدة طويلة، 3 قصار، 4 قصار، بعدين 2. Okay سجل عندك. واحدة طويلة. وحدة طويلة. ايه لحظة. بعدين what the hell؟ واحدة طويلة، 1 2 3 4، sorry 1 2 3، بعدين 1 2. شو هي ال1 2؟ يعني سريعين. ها، وحدة طويلة و3 قصار وبعدين 2 قصار. ايه بعدين في كمان. شو كمان؟ بعدين 3 قصار، بعدين وحدة طويلة، بعدين 2 قصار. Sorry shit. اوه. وحدة طويلة، 3 قصار، بعدين 2 قصار، بعدين 3 قصار، بعدين وحدة طويلة، بعدين وحدة قصيرة، وحدة طويلة، وحدة قصيرة، بعدين وحدة طويلة، وحدة طويلة، وحدة طويلة. طيب روح على 3.552. 552، اكبس زر T X. ما بعرف. Once. مشي الحال. مشي الحال حله. اوه تمام. احسنت. تمام. برافو. اللي بعده خلصنا؟ ايه، وطفى الضوء علي كمان وانا عم بشتغل. ترعيب، جو ترعيب. عشان يعمل لك stress. طيب، something different. Do these wires look different to you? Does this bomb look exploded to you? حلو. ثلاثة modules، ثلاثة strikes، 5 دقائق. حلو، يلا. يا محمد، حلو، ماشي. في عندك هون ضوء ازرق. ضوء ازرق؟ ايه، عم مش اللي هنا الاربع الوان. ايه، عم يضوي ازرق. عم يضوي الازرق. ال serial. Serial قول لي. CB 6 CE 4. تمام، عم يضوي الازرق. ايه. كبيس الاحمر. لحظة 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 لحظة، تأكد. شو؟ الاصفر مو الازرق، انا اسف. الاصفر. كبيس الاخضر. Okay، اخضر، ضوء اصفر، ازرق. اخضر، احمر. Okay، اصفر، ازرق، ازرق، اخضر، احمر، احمر. ايه. ماشي، اصفر، ازرق، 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 اخضر، احمر، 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 احمر. اوب، غلط، shit. لا، انا كبست وحده زيادة ظاهر. اوه طيب، شو صار عم يعطيك؟ اخر وحده حمراء. عد لي اياهم من الاول، شو هن؟ اصفر، ازرق، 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 احمر. ها، احمر، اخضر، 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 اصفر. احمر، اخضر، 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 اصفر. في ثقة، في ثقة. طيب الوان، shit، ال wires، ها؟ ال wires كم واحد؟ ستة. ستة wires. تمام. في اصفر؟ في اصفر، 2 0. تمام، 2 0 في. في 2 0. اخر واحد وثالث واحد. تمام. في احمر؟ في احمر، رابع واحد. تمام، طار الاحمر، رابع واحد. مشي الحال. مشي الحال. طيب بعد هلا في عندي wires هون غريبين. موصولين بين A و B و C، 1 2 3. ايه ايه ايه. وفي سهم لفوق وسهم لتحت. تمام. اوه تمام. حلو، في واحد بين 1 و A، وواحد بين 2 و C. تمام، خلينا نشوف اول. Within this module there are several panels with the wires switched. Cut the wires. تمام. في احمر وفي اسهم فوق تحت وفوق. ايه كلهم حمر، اثنيناتهم حمر. اثنيناتهم حمر. في اثنين حمر. الاولاني موصول شي على C؟ الاولاني لا، الاولاني على A، الثاني على C. الثاني على C. اوه ما تقطع شيء، انزل للي بعده. رقم 2. انزل؟ ايه. طيب 2 سود، 4 على A و5 على A. 2 سود. السلكين طالعين من ال A على ال4 وال5. تمام تمام. اول واحد اسود رايح على ال A او B او C؟ رايح على ال A، اللي هو رقم 4 رايح على ال A. اول واحد اسود قطعه. قطعته. وبعدين ثاني واحد اسود رايح على ال A او C؟ ايه. اقطعه. قطعته. وبعدين انزل، بضل غيره ما هيك؟ لا، انزل على اللي بعده. ماشي، في ضوء عم يضوي فوق احمر هيك عم يضوي. مهم. في احمر من 7 لل A، وفي اسود من 8 لل B. طيب من 7 لل A. اول الاحمر ما رايح على ال C؟ لا. والاسود لوين رايح؟ على ال B. اقطعه. وبعدين نزل لتحت. غلط. اوف. ولا اطلع لفوق ولا انزل تحت. باقي 10 ثواني، يلا. شو قدامك الالوان؟ شو بتضل؟ احمر، احمر، 7 على A. 7 على A. بوم. قطعت؟ فجرنا. اوه جديدة هاي. ايه نعملها اول شيء لانه جديدة. ايه كورا. طيب هون عندي الوان غريبة شوي. شغلة جديدة هاي. في شغلات في سلاك زرقاء وحمراء وبيضة بس جاي مخططة. ايوه تمام، من فوق لتحت، من فوق لتحت وفوق وتحت في مثل لزقات، وفي فوق مثل اضوية محطوطين. تمام. Light above the wire and تمام. اللزقات تحت عليهم نجمة، ما في عليهم شيء. For each wire LED symbol combination use the عم حاطين لي رسمي هلا قد قد. طيب letter C cut the wire, do not cut the wire. اوه طيب شو هن الاسلاك؟ ازرق ازرق احمر ابيض ازرق، بس الازرق والاحمر فيهم خطوط بيض. شلون خط مستقيم يعني مثل لا يعني يعني بتعرف السكاكر بتيجي احمر وابيض؟ ايه ايه نفس الشيء، مقطعه مقطعه يعني. إيه هيك إيه ازرق إيه. شوي ابيض شوي ازرق شوي ابيض، ما هيك؟ ايه ايه. شو هن اعطينا الالوان مرة ثانية. ازرق ازرق احمر ازرق ازرق احمر ابيض ازرق. ازرق ازرق احمر ازرق ازرق. لا لا ازرق ازرق احمر ابيض ازرق. ازرق ازرق احمر ابيض ازرق. وفي فوق اضويه ضاويين. ايه 6 اضويه، ثاني ضوء ورابع ضوء ضاويين. تمام. معنا 3 دقائق. ازرق فاتل هيك S، في احمر. ايه وفي ابيض. ايه وفي ازرق وفي اضويه فوق فوق كل سلك، بس ضوين شاعلين. There is an light above the wire. ما مشكلة هاي رسمة جديدة ما عم بعرف. أول واحد أزرق. أزرق والضوء فوقه مضوي. مضوي، ما في نجمة تحته. لا في لزقة بس ما بلا نجمة بلا شيء. طيب حرف D do not cut، لا تقطعه. اللي بعده أزرق. أزرق. الثاني واحد شو؟ ما في ضوء فوقه، أزرق. ما في ضوء فوقه. تمام. S cut the wire if the last digit of the serial number is even. شو serial number، شو رقمه؟ آخر رقم. Serial number SE 5J S3. تمام لا تقطعه. ثالث واحد. ثالث واحد أحمر عليه ضوء. أحمر فوق ضوء. أحمر فوق ضوء. ايه. B cut the wire if the bomb has two or more. كان بطارية في على القنبلة؟ بطارية في 3 2 4 صغار واحدة كبيرة. تمام اقطعوا لهذا أحمر؟ ايه اقطعوا. okay في كمان يعني قطعته بس ما صار شيء يعني. ايه شو اللي بعده؟ ابيض. ابيض فوقه ضوء؟ لا. وتحته في اشارة؟ لا. شلون؟ طيب اتركه. اللي بعده ازرق. ازرق فوقه ضوء؟ لا. تحته الشيء؟ لا. لا. الصوت؟ ازرق، لا ثواني، ازرق لا. اخر واحد شو؟ هو هذا. اف والله جننوني. ايه طاع الابيض، طاع الابيض. مشي الحال. طيب هلا بقى 20 ثانية واثنين لخلصهم. فبظن انه منفجر احسن الالوان. مصيبة هاي جديدة. ما مشكلة، خلينا ننفجر بذوق. نحل البحث. والله زبطتها. فجرنا. على فكرة قطعت واحد من سلاك هلا على ال module الثاني بمشي الحال. طب retry. هات نجرب. شلون؟ قطعت واحد من سلاك هيك شلف مشي الحال. ايوه. طيب معلم. ايه نعمل السلاك اول العجيبة، اللي هن ثلاث سلاك ABC 1 2 3 وسهم. تمام. شو هن الاسلاك اول شيء؟ حمر من 1 لل C ومن 3 ل B. من 1 لل C و3 ل B. من 3 ل B. طالع من 1 لل C وانزل لتحت. غلط. قطع ما سوالي بشيء، بس ما خلاني انزل لتحت. معناتها قطع الثاني ونزل لتحت زيك، ما في غير هالحل. مشي الحال. طيب عندي ثلاث سلاك. طيب احمر اول واحد، ال A ال A ازرق وال B احمر وال C اسود. A ازرق و B احمر و C اسود. ايه قطاع ال C، قطاع الاسود. حلو. انزل لتحت. مشي الحال. طيب ال B احمر وال C احمر. ال B احمر وال C احمر. ال C الاحمر اول واحد ولا ثاني واحد؟ اول واحد. والثاني B احمر. ايه. قطاع اثنين ونزل. احسن. طيب ال A ازرق وال B اسود. ال A ازرق وال B اسود. قطاع الاسود. قطاع الاسود. انزل. غلط. شو هلا ضل؟ ازرق على ال A. ازرق على ال A. قصة ولا انزل؟ انزل. فشرت. اوه شلون هيك connected to the. ما في ثقة، ما عاد اثق فيك. صرت صرت شو اعمل طيب؟ صرت قاتلني 3 مرات. شو اعمل؟ طيب نرجع على هون. B اسود B ازرق. B اسود B ازرق. ايه. قطاع الاثنين. مشي الحال. A احمر. A احمر. بس بس على اول وحده. انزل. مشي الحال. طيب A احمر و A اسود و B احمر. A احمر و A اسود و B احمر. ايه. شو عيد عيد؟ A احمر. ال A احمر واسود في سلكين فايتين عليه، وال B احمر. A احمر واسود وال B احمر. ايه، وال A رايح اول وثاني وال B على الثالث. طيب الاحمر اللي رايح على B اول واحد ولا ثاني واحد؟ ثالث واحد. ثالث واحد. طيب اقطاع الاسود والاحمر الثاني اللي هو رايح على ال B. ايه. غلط. شلون هيك؟ ال A صح، قطعت الاسود تمام، الاحمر الثاني غلط. طيب شو ضل عندك؟ ضل عندي الاحمر اللي فوق وتحت. شو اللي رايحين لوين؟ من السبعة لل A، يعني من الاولى لل A. والثاني؟ الثاني راح خلص، قصيته مش الحال. خلص نزل معناتها. okay. احمر ازرق احمر، ال A احمر وازرق وال C احمر. C احمر تمام، قطعه. غلط. شلون هيك يا الله؟ one more strike. يلا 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 ركز. شو عندك بقى؟ بقى فايت من الاولانية على ال A احمر ومن الثانية على ال A ازرق. الاولانية على ال A احمر، قطاع الاحمر رايح على ال A. مشي الحال. بعدين والثاني شو هو؟ ازرق. اسود؟ ازرق ازرق من الثاني على ال A. من الثاني على ال A. هذا رابع واحد بيجينا ازرق ما هيك؟ ولا ثالث واحد؟ لا ثاني لل A، هذا رابع وحده هي هلا. يعني طيب انزل انزل لتحت. فشرنا man. اوف، معناتها ما عم تزبط معي، ليش هيك؟ في شيء ناقصه. صرت رقتني 4 مرات. ثواني لا اقراها كلها بشكل تفصيل. طيب هلا في هدول السلاك الملونة. سلاك الملونة وفي نجمات تحت، كلهم عليهم نجمات. ايه هلا اول وحده ما في شيء مربوط. تمام. الثاني ازرق بخط ابيض. شلون يعني الخط؟ يعني ازرق مع ابيض، ازرق وابيض سوا. ايه في ضوء فوقه؟ في ضوء فوقه وتحت ما في شيء. وتحت ما في شيء. طيب رايح هيك وجاي معه هيك، ثواني، رايح هيك، قلت لي ازرق وجاي معه ضوء. ايه ازرق مو ساده، ازرق مخطط. في لانه ازرق ساده. تمام. وجاي تحت وفوقه ضوء. ايه لانه في واحد تاني ازرق ساده. تمام. اللي بعده اتركوا هذا. طيب اللي بعده ازرق ساده فوقه ضوء وتحته نجمه. فوقه ضوء وتحته نجمه. فوقه ضوء وتحته نجمه. P قد parallel port. ثواني لا شو هاي؟ فيها القنبلة شيء هيك مثل port، مثل تبع ال HDMI بس جاي على طويل كثير. ايه لونه زهر. ايه مثل تبع ال printerات القديمة. ثقوب كثيرة. إيه هيك شيء 10 ثقوب من فوق وتحت. ايه ايه قطعوا السلك معناتها. تمام قطع هذا. طيب الثالثة ما فيها شيء. طيب اللي بعده؟ اللي بعده ازرق مخطط فوق ضوء مطفي وتحت ما في شيء. ازرق فوق الضوء مطفي وتحت ما في شيء؟ ايه. S، اعطيني ال serial number. ال serial number HE 7 A P 9. تمام. اتركه معناتها. شو ضل؟ ضل واحد ابيض ما في ضوء بس في نجمه. ابيض اخر واحد. ايه ما في ضوء، ضوء مطفي بس في نجمه. بس في نجمه. S. قصة ما؟ لا قص اول واحد، هذا اخر واحد. ايه قص الازرق اول واحد. okay كمان لازم قص كمان واحد، انو واحد؟ البقيان شو ضل عندك؟ الاثنين الاخرانيات. الابيض وشو الثاني؟ الابيض اللي هو ضوء ما في نجمه فيه، الازرق مخطط ضوء ما في وما في رسمه. قطاع الابيض مشي الحال. طيب تمام. ثلاث اربع اضويه، الاحمر عم يضوي. الاحمر عم يضوي. اكلين شيء strike نحن ولا لا؟ ولا شيء ولا شيء، ما عندنا strike. يلا. ايه الاحمر عم يضوي. ايه. عد لي ال serial number شو كان؟ ال serial number HE 7 A P 9. تمام. الاحمر عم يضوي بس. إيه. الازرق مشي الحال. احمر تمام، احمر اخضر ازرق اصفر. طيب احمر اخضر احمر ازرق اصفر ازرق. اصفر ازرق اصفر ازرق اصفر ازرق. okay. احمر اخضر احمر اخضر ازرق اصفر ازرق اصفر، صح؟ ايه صح. خلص سيد مشي الحال، باقي معنا دقيقة معلم. شو هو؟ ست سلاك فوق بعض وطفى عندي الضوء. سلاك. ايه. اوه هدول الاعتياديين. ابيض عاديين. ايه ايه ابيض اصفر ازرق اسود اصفر ابيض ازرق. تمام. كان في 2 0، في 2 0، 2 بيض، واحد اسود واحد اسود. ما في احمر. ما في احمر. قطع اخر سلك. yes yes ممتاز واخيرا. طيب شو رايك بال game هي يا يحيى؟ انت بالنسبة لك انه انت ما عم تشوف اللي انا عم شوفه، طبعا حتشوفه وقت ارفع الفيديو. حلوة هي ال game. حلوة، بس بعتقد بتكون احلى اذا كان الشخصين بيكونوا بنفس الغرفة، واحد حاطط ال headset VR والثاني جنبه معاه دفتر او مثلا على الشاشة. بس عم يطلع على وقت بيكونوا جنب بعض بصير انه هيك خوف اكبر يعني. okay، غير عن انه وقت بتكون إيه، نحن هلا عم مثلا على الاونلاين. اونلاين، ايه. إيه. بس برايك انه ال game تستاهل الواحد يشتريها؟ ايه، اذا الواحد عنده حدا يلعب معه، ايه يعني حلوة. وفي اظن منها نسخه ما لها VR، صح؟ يعني فيك تلعبها بدون VR. صح، ايه في نسخه بلا VR، وفينك حتى مثلا بال VR، نسخه ال VR او نسخه بلا VR، فينك تنزل ال manual وتطبعه، بصير إيه. مثل دفتر بصير مثل عادي. الدفتر، ايه، بتقعد على إيه، طاولة او بصير. هيك. ايه كمان تصير احلى كمان، إيه. تمام. طيب شكرا يحيى حبيبي، شكرا كثير. أهلا وسهلا. ويعطيكم العافية، لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share، ونشوفكم بعدين. سلام.